अल्हम्दुलिल्लाह कफ़ा व सलामुन अला इबादिही अल्लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बाद। هذه الحفلة افتتاحية للصحافة. هناك يا أخوان أشير إليكم أمام مبدأ من الفلسفة. هناك فلسفي إسلامي كان اسمه أبو إسحاق إبراهيم ابن السيار النظام، كان من أكبر الفلاسفة في العصر العباسي وأستاذ كثير من المتكلمين المعتزليين، وكان من بينهم أبو عثمان بحر الجاهز. كان النظام أستاذا للجاهز، فله مبدأ هذا يسمى مبدأ الكمون. والكمون تعرفون من كمون يكمن أو كمن يكمن، بمعنى اختفى أو استتر. والكمون هو استتار شيء عن الحس والمشاهدة. استتار شيء عن الحس والمشاهدة. مثلا شيء يكون موجود في شيء، مثلا الدهن، الزيت موجود في السمسم، تعرفون السمسم، أو الدهن موجود في الخردل، النار موجود في الأحجار، وقس على هذا. وكذلك الرغوة أو الزبد موجود في اللبن، في داخل اللبن، ولكن إنما تنشأ الرغوة ويظهر الزبد حينما تغلي اللبن. وحينما يحلب اللبن حالبه فترى فيها في الإناء قليلا من الزبد، لما أن الحليب حينما يخرج من ضرع الناقة أو ضرع البقرة ويكون الحليب هذا حارا، ولهذا ترى بعضا من الشيء من الزبد والرغوة. ولكن حينما تغلي على الموقد على النار فترى هذا الزبد كان داخلا في اللبن، وهذا الزيت كان داخلا في السمسم والخردل، وهذا النار موجود داخلا في الأحجار. هذا مبدأ أو هذا نظرية. هذه النظرية توجد في الفلاسفة اليونانيين، وهذه النظرية توجد كذلك عند الفلاسفة الإسلاميين. ولكن هذا المبدأ أو هذه النظرية كما بينت لكم لغة واصطلاحا هذا سهل غير معقد، ولكن حينما تذهب وتخوض في العمق تجد بأنها معقدة غاية التعقيد، ولكن لا يهمنا هذا التعقيد وهذا الغموض. إنما أريد أن أبين لكم بأن في ذاتكم هناك مؤهلات وصلاحيات لا تعد ولا تحصى. الإنسان خلق عجيب خلقه الله سبحانه وتعالى، وفيه الملكية وفيه البهيمية. لو يصير الإنسان ويختار لنفسه سلبيات فيكون شيطانا أكثر من هذا الشيطان الأكبر. وحينما يتمسك الإنسان الإيجابيات، حينما يتمسك بالدين الصحيح فيصير الإنسان أكبر من الملائكة كما تعرفون هذا بالوضوح. فأرجو منكم أن تقرأوا أنفسكم دائما
أوصيكم وأشير عليكم أن تقرأوا الكتب، ولكن اليوم أقول لكم وأشير عليكم كل واحد منا ومنكم أن يقرأ نفسه. والله لا نقرأ أنفسنا. من أكبر الجهال من يكون جاهلا عن معرفة نفسه، لا يعرف ما هو. فلا بد نحن وأنتم كذلك كنتم لابد أن نقرأ أنفسنا أولا وقبل كل شيء، حتى نعرف أنفسنا، حتى نعرف مؤهلاتنا وصلاحياتنا ولباقاتنا في بواطن أنفسنا وفي مداخل ذاتنا وقلوبنا. فحينما يعرف الإنسان حقيقة نفسه وبعد ذلك يسهل له تحديد الأهداف في حياته، لما أننا نحن جاهلين عن أنفسنا، ولهذا ليست أهداف حياتنا واضحة محددة، ولا نهتم بالأمور ولو كان أمورا دينية، ولا نشعر بالمسؤوليات التي ألقاها الله سبحانه وتعالى على كواهلنا. فأرجو منكم، وهذه كلمة وجيزة ولكنها غزيرة في معانيها، فأرجو منكم أن تقرأوا أنفسكم، تقرأوا أنفسكم. وطريقة الأنفس هو أن يراقب كل واحد منا نفسه، يراقب نفسه ويراقب سلوكياته ويراقب نشاطاته. ماذا يعمل؟ ماذا عمل في اليوم والليلة في 24 ساعة؟ ماذا عمل؟ هل أدى الصلوات الفريضة المكتوبة مع الجماعة؟ هل أدى الواجبات المدرسية من المطالعة والقراءة؟ هل أدى هذه الواجبات؟ وقيسوا على ذلك فتجدون لو يكون واحد منا جديا في قراءة نفسه وذاته وشخصيته، ويجد بأن الله سبحانه وتعالى قد جعل شخصيته شخصية عالية مليئة بالعبر والمواعظ، بل مليئة بالمعجزات والكرامات لو درسنا أنفسنا. فأرجو منكم أن تأخذوا كلامي هذا، وكل واحد منا ومنكم يحاول أن يسير على درب مطالعة نفسه ومطالعة ذاته، ويحاول أن يتعرف على المعاني العالية والمكارم الخلقية العالية التي أودع الله سبحانه وتعالى في ذاته. وهذه الصفات كلها وهذه الكمالات كلها موجودة في شخصية الإنسان، ولكنه يحتاج أن يبرز هذه الصفات الموجودة بالقوة في أنفسنا، أي يبرزها بالفعل وبالعمل وبالتطبيق وبالنشاطات العملية الحركية. وأكتفي بهذا، وأشكركم على حضوركم على هذه الحفلة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.